اش خيرك تزين بصحبتك ما تنعرف طرقعتك وياي والصاحب غرب وتعايني انت ساعتك اقدر احب من صبح واقدر اخرب حالتك اقدر احب من صبح واقدر اخرب حالتك خيرك ولايك عندك ولايك بطل ولايك قلبي هلاك خيرك ولايك خيرك ولايك خيرك ولايك قلبي هلاك. هذه الأعمال حصريا من قناة العازف حسنين البشارة.